الحبايب يا حبيبة يا أغلى من روحي ودمي يا حنينة وكل طيبة يا ربي خليك يا أمي يا ربي خليك يا أمي يا ست الحبايب يا حبيبة آه حبيبة زمان زمان سهرتي وتعبتي وشلتي من عمري ليالي ولسه برضو دلوقتي تحملي الهم بدالي أنام وتسهري وتباتي تفكري وتصحي من الأذان وتيجي تشقري يا ربي خليك يا أمي يا ست الحبايب يا حبيب يا حبيب وحبيبة استهداكم بالله انا حبيتهم من بعد الاغنيه مره انا قلبي ليك ميال وما فيش غيرك عالبال انا قلبي ليك ميال وما فيش غيرك عالبال انت وبس اللي حبيبي انت وبس اللي حبيبي مهما يقول العذال انا قلبي ليك ميال ومفيش غيرك عالبال انا قلبي ليك ميال وما فيش غيرك عالبال انت وبس اللي حبيبي انت وبس اللي حبيبي مهما يقولوا العذال الله عليك طيب احنا نلم الحاجة وهي تطمع المايك مع المستمعين ما نسمعش نسمع محدود لايف بجد ما سمعش والله بجد ما سمع يعني ناخد التليفون يعني انا كده هقول لك انا جالي ريكوست من الفان فانت في البيج بيج سلمولي عنه بيقدروا الصوت والاغنيه دي انا بهديها طبعا لكل الدفعه الثالثه بتاعت مركز الابداع في الاوبرا لان الاغنيه دي ده انا المفروض كنت هغنيها معاها مش عارف بقى لما سافرت بقى وكده بس يلا اكيد انا هديها الارض سلموا لي على مصر سلموا لي سلموا لي على الحبايب وبعتوا لي سلموا لي على مصر سلموا لي سلموا لي على الحبايب وبعتوا لي سلام أمانة والنبي سلام أمانة وشو أمانة والنبي شو أمانة سلموا لي على الحبايب وبعتوا لي سلموا لي على مصر سلموا لي سلموا لي على الشارع سلموا لي على الكباري آه والسماء والبدر طالع آه والهوى ساعة العصاري آه سلموا لي على الحبايب اللي فاكر واللي ناسي وإن لقيتوا حد غايب ابعتوله بالتماسي سلموني على الحبايب اللي فاكر واللي ناسي وإن لقيته حد غايب
ابعدوا له من تماثيل رشوا دموعي وفرحتي واجمل سلامي على كل حتة شاركتني اسعد ايامي من يوم ما مشيت اول خطوة وفردت طولي سلمولي على ماما سلمولي يا حبيبتي يا مصر. انا حبيت مصر حبيت ماما وحبيت ماما ده لا اسمع لا مش انت اصلا انا حاسس بص اتاثرت مع الاغنيه جدا لا وبعدين انا حاسه النهارده احنا في يعني ايه انا دكتورتك كانت فيا حبيبتي يعني اول مره احب امه النهارده واول مره احب مين مين مش بحبه؟ انا قول لي اغنيه حبيبتي ده احب صاحبتي بحب صاحبتي احنا معانا تليفون يقول الو يا طيور غني حبي وانشري وجدي وامالي للي جنبي واللي شايف مجراني اشتكي له يبتسم ويدي دلوعي يا تمام تحبوا تسمعوا عربي ولا انجليزي؟ لا انا عايزه بقى اسمع حاجه
احنا مش هنختم ونكتب يعني كل ما تيجي تفكر تقول طب احنا ما غناش حاجه الورده؟ لا طب ما نسمع حاجه الورده؟ ممكن نغني حاجه للورده حرمت احبك احبك ما تحبنيش ابعد بقلبك يا قلبك وسيبني اعيش لا تشغلني لا تحاولني لا تشغلني لا تحاولني بعد اللي قلته واللي عملته بعد اللي قلته واللي عملته حرمت احبك احبك ما تحبنيش الله عليك لا احنا نطلع بفصل تمام ونرجع تاني للناس نقول كنت لما كنت بقول لك يا حتى رجل على رجل يعني من البطاري النهارده خلينا نقول ارقام التليفونات بسرعه اللي حابب يتكلم الجميع نسمع حبوب المصري 09384 وصرت الحب وظلم الحب الكل اصحابه واعرف حكايات مليانة هات وعرف حكايات مليانة هات ودموع وعالي والعشرين داموا مات وترفرف لا الأغصان
مني وخد عيناي. الله الله اكبر. فرحنا نلم الحاجه وجايين معاها بقى. انا في كذا حد عملت معاه كلام قالوا لي نسمه لما تسمعيها لايف غير. ما كنتش بقى اقول ميه واحده نجمه وانا مقتنعه جدا بده يعني هسمع ايه رجاله. انا فهمت كان قصدهم ايه. فهمت يعني ايه حضور على اللايف. انا فهمت دي دلوقتي. نسمه غريبه.